وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم خالق يا رحمن അവന്റെ പൊരുത്തത്തിൽ ജീവിക്കുവാൻ നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും കബറാളികൾക്ക് ഒരു സമ്മാനം എല്ലാ വ്യാഴാഴ്ചയും രാത്രി ഒമ്പത് മണിക്ക് ഇൻഷാ പോയ മന്മറഞ്ഞ് പോയത്തുകളെ അവര് ഓർമ്മ ഓർമ്മിക്കുക അവർക്ക് വേണ്ടി ഒരു ചെറിയ പ്രാർത്ഥന നടത്തുക ഇതാണ് ഇതുകൊണ്ട് ഉദ്ദേശിക്കുന്നത് പല ആളുകളും മരണപ്പെട്ടു പോയവർക്ക് വേണ്ടി പ്രത്യേകം പറഞ്ഞവരുണ്ട് നമ്മുടെ നാടുകളിൽ നിന്നും വിദേശത്തിൽ എൻ്റെ ആളുകൾ മരണപ്പെട്ട് പോയിട്ടുണ്ട് കഴിഞ്ഞ ആഴ്ച അവർക്ക് വേണ്ടി നിങ്ങൾ പ്രത്യേകം ദുഹാ ചെയ്യണം എന്ന് ചെയ്ത ധാരാളം ആളുകൾ അവരുടെ എല്ലാ സർവഭാവങ്ങളും ഉറപ്പു താല് പുറത്തു കൊടുക്കട്ടെ എന്ന് ആത്മാർത്ഥമായി പ്രാർത്ഥിക്കുന്നു പ്രത്യേകിച്ച് ഈ ശബ്ദം കേൾക്കുന്ന എല്ലാവരും നമ്മിൽ നിന്ന് മരണപ്പെട്ടു പോയ നാം ഓർന്നപരിഹിതമായ കുർബാന ഇതെല്ലാം മനസ്സിൽ അവർക്ക് വേണ്ടി ഹരിയാ ചെയ്യണം എന്ന് ആദ്യമായി നടത്തു എല്ലാവരും പ്രാർത്ഥനയിൽ പങ്കെടുക്കുവാ صلى الله عليه وسلم وإلى حضرات من ماتوا من أهل الخير كلهم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط <صراك> الذين <سؤال> انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الخلق من شد ما خلق ومن شد واسق النذا وقبر ومن شد النفاسات في العقد ومن شد حاسد النداس بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شد الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أطلع في سن ربه الأول كمر النبي الهدى وأوجد نوره قبل خلق العالمين وسماه محمدا اللهم صل وسلم وبارك واخرجه في اخر الزمان كما قدر وعدته والبسه خلعه الجمال التي لم يلبسها احد فولد وجه اخجل قمرا وفرقداً ألا هو الذي توصل به ادم عليه السلام وافتر بقوله والدا واستعاص به نوح عليه السلام ونجا من الردى وقال في صلب ابراهيم عليه السلام حين ألقي في القيام النار فعاد وصار لحظها مخمدا ورأت أمه آمنة رضي الله عنها حين حملت به الملائكة السماء مددا ودخل عليها الأنبياء وهم يقولون لها إذا وضعت الشمس الفلا والهدى فسميه محمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه قال الله عز وجل لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليهم ما علمتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال كنت نورا بين يدي الله عز وجل قبل ان يخلق ادم عليه السلام بألف عام يصبه الله ذلك النور وتصبيه الملائكه بتصبيه فلما خلق الله تعالى عدم عليه السلام ألقى ذلك النور في طينته فاحبطنا الله في صلب عدم عليه السلام إلى الأرض وجعلني في سفينتي في سُلب نوح عليه السلام وجعلني في سلب خليل إبراهيم عليه السلام حين قذف فيه في النار وانقلني ربي من الأسباب الكريمة الفاخرة إلى الرحمن الزكية الطاهرة حتى أخرجنا الله من بين أبوي ولم التقيا على صفاء قط صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم انت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور بل وأشرف من حجا سيدي خير النبي صلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الابدحي والحبيب العربي أنت أمم أم أم أب ما رأينا فيما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبدعي والحبيب العربي تمنجنا غدا من شفاعتك الصفا من شفاعت ما لنا مثلك يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي ارتكبت على الخطا خير حسن بعد لك اشكو فيه يا سيدي خير النبي الصلاه على النبي والصلاة على الرسول الشفيع الابتعي والحبيب العربي إننا نرجو إلى كصحابك للعتاش يوم نشرك طبيا سيدي هو النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الابدعي والحبيب العربي الشفاعة لنا في القيامة مشفقا وهلنا إيه الله عيا. سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتحي والحبيب العربي الصلاة على النبي كل وقت دائما لاح نجم في السماء سيدي خير النبي الصلاه على النبي والسلام على الرسول الشفيع العبد والحبيب العربي صلاه وتسليم وأزكى تحيتي للمصطفى صلوا عليه وسلموا سلم على جميع الأنبياء والمسلمين والحمد لله رب <applause> العالمين جددوا إيمانكم ونفروا قلوبكم وزينوا ألسنتكم بقول لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا

بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك, إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم أل الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ برب الفلق من شد ما خلق ومن شد غصن اذا وقب ومن شد نفاس في الاقد ومن شد حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شد خاسر الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس

اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا وشفينا محمد اللهم وصل بالليل فنثوا بما قرعناه من القرآن العظيم هذه حدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة مقبولة منا إلى حضرة روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم وفل للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اللهم سلمنا وسلم أهلنا وسلم أولادنا من آفات والمصيبات اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم في وميتنا وشاهدنا وعيبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وزانا كلهم اجمعين يا رب العالمين اللهم أبطل الهدى رب من دارهم واهل مخير من اهلهم وزوج خيرا من زوجهم وجيران خيرا من جيرانهم يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد ومولانا محمد صاحب التاج والمراد والبراق والعلم دافئ البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوص باللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس متعطر مطهر من الورق في البيت والحرم شمس الله عاد بدر الدجى صدر العلى نور الهدى في الورق مصباح الغلام جميع سيام سفي الامم صاحب الجود والكرم الله عاشمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمراج سفره وصدرت المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمقصود والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس الغريب رحمه للعالمين رحمة للعاشقين مراد المستقيم سمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والعرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيدتنا في الدارين صاحب القاب قرثين محبوب رب المشرقين والمعلبين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المصطفى بنور جماله صلوا عليه وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم ربنا حبلنا لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم صل صلاة اللهم صلاة تجينا بها من جميع الأخوال والبليات وتسلمنا بها من جميع الأسقام والآفات وتتحضرنا بها من جميع السيئات وتغفر لنا بها جميع الخطيئات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات ترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلّينا بها قصر من من الخيرات في الحياه وبعد الممات. اللهم انا نتوسل اليك باسمك العظيم وبجاه نبيك الكريم وبريك العظيم ان تكفر عنا الذنوب وتستر العيوب وتحسن الاخلاق وتوصي رضاك وتشفي الأشكال وتعافي الالام وان تدفع عنا وعنا بلدنا وبيتنا هذا ثم والد وداء القامي ووفاء القاتي انكم مجيب الصابر وان تصرف عنا الطاعون والبلاء وتحسمنا من ذلك هريك الوباء واحتج بنا بنورك من شد بنا وشد الملعون ومن شد الوباء والطاعون واخذنا بسوء افعالنا ولا تهلكنا بخطاينا واوينا أن ان تعيذنا من عذاب القبر وتؤمننا من الفزيلة وتنجينا من دار البوار وتسكن الفردوس من دار القراب بحق سيدنا محمد وآله الأبرار

ിയെ വളരെയധികം പ്രയാസങ്ങൾ സഹിതങ്ങൾ പറ്റി വളർത്തി മാതാപിതാക്കളിൽ നിന്നും പല ആളുകളൊന്നും ആറടി മണ്ണിലാണ് റഹ്മാനെ അവർക്കെല്ലാം കൊടുക്കുന്ന റഹ്മാനെ അവടൊക്കെ പുറത്തേക്ക് സ്വർഗത്തിന്റെ ഭാഗത്തിൽ തുറന്നു കൊടുക്കുന്ന റഹ്മാനെ ഭാവികളാണ് റഹ്മാനെ ഞങ്ങൾ ചെയ്തു പോയി സർവ്വഭാവങ്ങൾ ഞങ്ങൾക്ക് നീ പുറത്തു തരുന്ന റഹ്മാനെ سيدي الأمير محمد رحمه اللهم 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 سيدي الأمير محمد رحمه അള്ളാഹുബേ ഞങ്ങളിൽ പല ആളുകളും വിദേശത്തും പല നാടുകളിൽ പോയി ജോലി ചെയ്യുന്നവരുണ്ട് റഹ്മാനെല്ലാം കടങ്ങൾ കൊണ്ട് പ്രയാസപ്പെടുന്നവരുണ്ട് റഹ്മാനെ കടങ്ങൾ കിട്ടാനുള്ള സലാഹത്തിന്റെ വൈകളും ഞങ്ങൾ തുറന്നു തന്നെ റഹ്മാനെ ഞങ്ങളുടെ വീടുകളിൽ വിവാഹ പ്രായമിത്യ മക്കളുണ്ട് റഹ്മാൻ്റെ അവർക്കെല്ലാം ജോലി ചെയ്യണകളെ നീ പ്രധാനം ചെയ്യണ റഹ്മാനെ അള്ളാഹു ഞങ്ങളുടെ രോഗങ്ങൾക്കുള്ള നീ പരിപൂർണമായ ഹജിലായ

اللهم انصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم المنافقين وانصرنا على القوم الظالمين ربنا اعطنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واغفر لنا واغفر والدينا انك انت الغفور الرحيم امين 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 برحمتك يا ارحم الراحمين وبفضلك صلى <applause> الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم وسلم على جميع الانبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين كريم الله ان شاء الله ارتقي اياك الى